نفس بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وولد وما ولد لقد خلق الإنسان في هذا الكبد يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يحسب أن لم يأت رمنة العين ولسان وشفتين وهذه النملة يقطع العقبة ما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا متربة ثم كان من الذين تواصوا بالحق وتواصوا بالمرض أولئك سميمات والذي كفر بأصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة في أمد ممتدة والفجر والليالي العشر والشفع والوتر والإذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر أم كيف ربك بياد إلى مزاد الإماد الذي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا صخر بالباد فرعون ذي الأوتاد الذي طغى في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد ومن ما ابتلى أكرمناه فيقول ربي أكرمن لما ابتلى فقر رزقا فيقول ربي أهانني كلا بل تكرمون اليتيم ولا تهادون المسكين وتأكلون التراث كلا موته وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاءك ربك والملك صفا صفا وأن له ذكر يعقوب قدمت لآيات فيومئذ لا يعذب عذاب أحد ولا يشرك وثق أحد يأتي نفس مطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جناتي لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب واكتب وإذا سجى ما ودك ربك ما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث والذي يخشى والنار إذا تجلى ما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فمن أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسييسره لليسرى فمن بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسييسره لليسرى ما يغني عنه ماله إذا تردى وإن لنا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلى إلا الأشقى الذي كذب وتولى ويتجنبها الأشقى التي يؤتي ماله يتزكى ما لأحد من نعمة تجزى ابتغاء وجه ربه الأعلى لسوف يرضى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والإذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض ما طحاها نفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتقواها ثم أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها وكذب فذنب الأليم ربي من ذنب فسواها لا يخاف عقباها. الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر ما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح بإذن كل أمر السلام هي حتى مطلع الفجر لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب المشركين منفقين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحف مطهرة ما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة ما أمروا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ونفعوا يقيموا الصلاة ويتزكى ذلك دون كيما إن الذين كفروا من أهل الكتاب المشركين في نار جهنم خالدين أولئك شر برية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولهم خير برية جزاء رب جنات عدن تجري من تحت النار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه والتين والزيتون وطول سينين وهذا البلد آمين لقد خلق الإنسان في هذا تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ما يكذبك بعد بالدين أليس الله بحكيم الحاكمين اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالكلام علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان لطغى إذا هو استغنى إن ربك رجع أريد اللي ينهى أول صلى أريد كان حقودا أول بالتقوى أريد كذب وتولى بأن الله يرى كلا إن لم ينتهى سامر بالناسيات الناس فليؤت ناديها سنوء الزبانات كلا تؤتي وصل واختاري